السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس، وما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. على بالي كامل سمعتوا بالفاجعه اللي زاد صارت اليوم خاوتي، تاع الطفلة اللي صابوها قال لك مشنوقه، الله اعلم، ربي يرحمها ويصبر اهلها. ولحد الساعة خوتي قال لك مازال ما عرفوش الطفلة هذيك شكون هي، اسمها ولقبها يعني. ومع كل هذا مواقع التواصل الاجتماعي راهي كارثة خوتي، راهم يخلطوا الناس، تقول لك الطفلة مروه. يا ناس خافوا ربي، راهم في زوج جزائريات وربي يصبر اهلهم. ها خونا هذا يحكي لكم على اخر مستجدات تاع البنت هذيك، ولحد الساعة مازال ما بانتش الهوية تاعها. هيا ما نطولش عليكم خوتي، نخليكم على فيديو. السلام عليكم خاوتي، اخر المستجدات في تاع طفيله، الجثة اللي لقاوها هذيك في جبل الوحش. ياسر ناس يقولوا بلي راهي مروه، ومازالت l'ADN، مازال ما تاكدش الامر. احنا مازلنا ما اكدناش الامر، الامر تاكدوا السلطات. وشيه الطفيله هذه اللي لقاوها، لقاوها مذبوحه مخلوقه من الوريد للوريد. شوف ان كانت مروه ولا مش مروه، الشيء هذا راهو شيء فظيع، راهو مخك يعبس. شكون اللي يقدر يدير لقطك من هذه؟ راهو مخك يعبس. مش شرط انها تكون مروه باه نحزنوا عليها. même الطفلة هذه اللي لقاوها مذبوحه قادرة ما يفركتوا عليها وقلوبها محروقين عليها اكثر من مروه. ثم راهو الشيء نطالبوا بالقصاص باقوى العقوبات واقصى العقوبات. الجثة هذه لقاوها واحد كان يدرسي في كلبه وجاب له راس تاع بنادم، كي شاف الراس هذه كربش وثم عيط للشرطة، لقاو الجثة مقطعه طراف طراف ومطاشه في جبل الوحش هذا. دركا الدولة تاكد لكم est-ce que هي 100% ولا لا. كل واحد كيفاه يحكي، دوكا ما نديروش على الناس. كاين اللي يقول لك انا قريت ياسر كومونتيرات في des pages، ما تنجمش ديري عليهم، يقول لك باللي لقاوها لابسه مئزر وراهي هي، وكاين اللي يقول لك باللي راهي خاطيه، وكاين اللي يقول لك ما تنجمش تحكم حتى نجي l'ADN. حنايا قلنا بما انه الطفلة يفركتوا عليها وكل شيء والدنيا مقلب عليها والطفله مقسنطينه، كي لقاو الجثة هذه قادرة تكون هي، وشيه l'ADN يتاكد كلش. شوية هكا نبارطاجي لكم ان شاء الله ونقول لكم est-ce que هي ولا خاطيه. كانت هي ربي يرحمها ويجعلها من اهل الجنة، كانت خاطيه ثاني ربي يرحمها ويجعلها من اهل الجنة. والشيء هذا راه فظيع، هي ولا خاطيه، راهو الشيء مش normal. بعد الانسان اللي دار لقطة كيما هذه psychopathe رباص بعد، وربي يجيب الخير. السلام عليكم. الله على l'affaire تاع بنت نادي بوغاشيش هذه مروه هذه، شغل الناس قاعدة حكاية القهاوي، ياك واش شفتو حكاية القهاوي، هذا مبطل في الثانية، هذا مبطل في الثالثة، واحد كارثة. المهم باه يعمروا، المهم على les j'aime، ومهم باه يطلع لهم l'explore في تيك توك ومنها شغل هكا يكريو هي ملقاوها منا ملقاوها من يخطوا حكاية قهاوي بكل قاعدين فارغين شغل هادو، بكل تلقاهم قاعدين فارغين شغل قاعد هيك. جات حكاية سنا نديرو. اي والله حشموا حشموا حشموا، تربوا وراعيو مشاعر الناس اللي عندها اهل تاعها عندها. والله حشموا حشموا. هادي امورات تاع الجهات المعنية المختصة كي يهضروا هما، يعني الكلام الاخر ويجي من عندهم هما. هي والله خاطي، هي والله خاطي، essentiel كيهضروا هما وتبان الحكاية هادي. وحسبونا الله ونعم الوكيل. احشموا برك يا des pages هادو تاع اللي قاعدين تحطوا، احشموا حشموا حشموا، راعيو مشاعر الناس برك، حشموا على جال شوية j'aime. déjà اصلا تهزم بكل ومبطل في الثالثة ولا مبطل في الثانية. والله هزوهم دوك، الله يجيو يقابلوني بكل هنا. لكان عاد واحد قاري فيهم والله ما يتسعى، والله واحد قاري و intelligent ويخمم وكبير في المخ والله ما يدير الامورات هذه. اي والله رايحين شغل تلقاه، والله اقسم بالله ما تلقاوش تهضر. والله احشموا احشموا. كيما سمعتوا خوتي، الله المستعان. والله غير الناس ولات ما تخافش ربي، عم بالهم على جال j'aime ولا. يا خوتي شوفوا مشاعر الناس يا اخي، قبل ما تحط منشور ولا عفسه اتاكد، ماشي تروح تحط هكذاك برك قالها تلقى منشور تروح ديرو copier coller وديرو في تصويره فيديو وتحطه. والله غير الله يهديكم. المهم خوتنا لحد الان مازال ما بانتش الهوية تاع الطفلة هذيك، وان شاء الله السلطات كي تتعرف على هوية الفتاة اللي لقاوها مقتوله تتخذ اقصى الاجراءات واقصى العقوبات، وما عندك من تروح يا قاتل الروح هكذا خوتي. المهم كش ما يكون جديد ولا راه نحطوه في القناة. ما بقى عليا غير نقول لكم اتهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يفارقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.